صحيح انا مسؤول عن كما غيري طبعا مسؤول عن صياغه الدستور، يعني اعتقد ان الدستور توانسه دستور المجلس التاسيسي وانا فخور بذلك على فكره. وعلى فكره رغم الهنات اللي فيه اي شبيه عمل بشري عمل بشري طول السنوات القادمه تبين ايش فيه يصلح وايش فيه ما يصلح. وعلى فكره راهو كنت فيه مش انا فقط، فيه ايضا نواب حركه افاق تونس موجود، اي موجودين معنا مسؤولين بنفس وكما قلت لك انا راهو فخور معناها. به حكايه النظام السياسي هذه مغالطه. تو جماعه عندهم حاله فشل ذريع في الخيارات الاقتصاديه والاجتماعيه راهو. مي يشيرش ميديا 14 كيفاش؟ حوم على نص النهار في ساعتين. تو ثم فشل في تصور منوال التنميه جديد والخروج من منطقه الترقيع والتلفيق وتصريف الاعمال في المنوال الجديد. فشل ذريع. وقت اللي تقولهم راكم فاشلين يقول لك المشكله في النظام السياسي. شو النظام السياسي؟ قال لك والله المشكله ان ثم تنازع بين رأسي السلطه التنفيذيه. تو تجد عليا انا ثم تنازع بين الباجي قايد سبسي ويوسف الشاهد. تو هذه بتجد عليا ولا تجد علي تونسي؟ قال لك والله كان نعطوا صلاحيات للرئيس. يودي هو بالفعل دوفاكتو قال الاخر الرئيس الان تمكن مع الاسف بالانحراف بالدستور، تمكن صحيح. راهو نظام تو رئاسي اذا ما قلتش رئاسوي. راهو اللي عملناه احنا في الدستور مش قاعد يتطبق. راهو تعرف شكون يحكم؟ اين تجاوز الرئيس صلاحيته؟ راهو تو اللي يحكم في تونس. لا محمد خلينا واقعيين. انا باش نقول لك زهير، باش نقول لك تعرف شكون يحكم في تونس تو؟ الباجي والفريق المحيط به بالتوافق مع السيد راشد الغنوشي والمحيطين به. الباقي كله اخراج وديكور. بمعنى كل اخراج. يوسف الشاهد ديكور؟ يوسف الشاهد انا نقول لك انا خلينا نسال سؤال للتوانسه والحكومه. التوانسه يسالوا انتم نورمالمون تجاوبوها. انا بجاوبها. لا انا بجاوبها. انا السؤال هنا انكاري مش استخباري. لماذا اقيل سي حبيب الصيد؟ اقيل سي حبيب الصيد معناها بعد ان كالت فيه الناس المدايح وقصائد المدح في جلسه برلمان. اكلوا فيه كل المدايح وبعدها اقالوه. علاش؟ علاش في درج تو ما قالوا ليش علاش. انا نقول لك انا علاش. لان سي حبيب الصيد لانه خرج من بيت طاعه منقذين. يعطيك الصحه رغم انهم هم اللي جايبينه، لكن بدا يتصرف بشوي بشوي بمنطق رئيس حكومه. وهم ما يحبوش رئيس حكومه، هم يحبوه رئيس وزراء على النمط القديم. وقت اللي بدا يتصرف كان رئيس حكومه بدا مقلقها مش مع اقالوه. وجابوا سي يوسف مراهنين على ان اكثر طاعه. هذا هو الرهان الاساسي. وطبعا من باب تقسيط الفشل واعاده اخراجها عملوا مخرج ما يسمى بحكومه الوحده الوطنيه. ما قالوا لناش حكومه الحبيب الصيد فاش فشلت راهو تو، وهذه فاش باش تنجح.